سي بون دونك نبداو لو طون يخلص صحابنا الاخرين. باهي باش نبداو باش نقراو اليوم على الالغوريثميك والبروغراماسيون بالنسبه للي باك سيونتيفيك مات سيونس و تكنيك. دونك احنا باش نبداو الكور هذا باش نبداوه دو زيرو داكوغ. باش نبداوه باش خاطر اون فوا نحبوا نوصلوا لي بروبليم يكونوا لي نوسيون كلهم كلير باش ما نلقاوش بروبليم بعديك معناتها لي بروبليم نوليو نركزوا على الاناليز وعلى السوليوشن كيفاش نطلعوها داكوغ باش معناتها اون سو بازون على لي نوسيون اللي قريناهم وعلى لي انستركسيون معناتها نفهموا كل شيء باش كي نوصلوا للبروبليم معناتها نهتموا تو سكي اناليز وسوليوشن. Le plan نتاعكم هو احنا اول حاجه باش نقراو لي ستركتور دو دوني لي ستركتور algorithmiques simples tels que les variables les constantes type standard les opérations d'entrée sortie les types ou les tableaux. انتم عندكم une dimension كهو. باهي بعديك باش نقراو لي ستركتور algorithmiques de contrôle les boucles الكل اللي تعرفوهم. donc فما les boucles à condition simple فما généralisées فما الشوا فما les structures complètes etc. باش نقراوهم الكل. بعديك نمشيو لي سوب بروغرام procédure fonction ونمشيو المحبوبين الجماهير اللي هما l'algorithme de tri et de recherche باش نعمل فيه tri sélection bulle et insertion. منعرفش نتوما اسكو كان تبدل البروغرام ولا حاجه زادوكم ولا نقصوا لكم تري ولا ريشيرش كان زادوكم ولا نقصوا لكم ميثود. ماذا بيا تقولوا لي في الكونفرساسيون باش نعرف. دونك احنا باش نبداو توا بتي بتي. قبل ما نبدا نحب جوست نقول لكم بربي معناتها فما حاجه مش واضحه باش ما نتعديو نحب قبل ما نتعديو للريزولوشن دي بروبليم يكون كل شيء واضح داكوغ. دونك راهو لهنا نحنا معناتها ما تحبوش تحلوا ميكرو ميساج تبعثوا لي ميساج. دونك بربي اللي ما يفهمش حاجه يوقفني قبل ما نتعدى وقفوني ما اسالوا ابعثوا لي كيستيون. احنا لهنا رانا باش نفهموا معناتها باش نوضحوا اون فا كلاريفي لي تروك الكل قبل ما نتعديو. باهي باش نبدا feel free to ask معناتها بحذاكم conversation دونك ولا باغ ميكرو كيما تحبوا داكوغ. راني جانسيست على الحكايه هذه قبل ما نبدا. باهي باش نبداو بلي فاريابل. دونك لي فاريابل هذاما اللي الفالور نتاعهم تتبدل tout au long du programme معناتها تنجم تاخذ 7 بعد كيما الفاريابل تاخذ 7 تنجم تاخذ 5 معناتها تتبدل ما تقعدش فيكس. لي ريغل ريسبكتي في الديكلاراسيون تاع لي فاريابل هو الاسم هذا لازم يبدا اوبليغاتوارمون بلتر. ما تنجمش مثلا تسمي الفاريابل نتاع تاي مثلا تعمل ان دو تاي ما تجيش لازم تبدا بلتر. والاسم تاع الفاريابل لازم يكون ما في حتى اسباس سينون تحب تعوض الاسباس تنجم تعوضها بالتيغيبا هذه داكوغ. التيغيبا هذه اللي اوتوريزي في النوتاسيون. في الالغوريثميك فما تي دي يو. التي دي يو هذا باش نلقاو فيه 3 شون اللي هو لوبجي والتيب والرول. جينيرالمون الرول انا حسب مريد الرول ماهوش مش مستعمل برشا. اما نتوما مثلا في لي باك بلون تاعكم وكل شيء نتوما سلون كيفاش تخدموا في الليسي. دونك سي vous êtes habitué باش تتعبوا الكولون هذه نتاع الرول دونك تخدموه دو بريفيرونس تخدموه. سينون ان اوبجي عنده النون فاريابل في تي دي يو عندك لوبجي تحط النون باغ اكزومبل نعرفش انا او تيب ناتيور نتاعو باش تقول له لهنا لهنا عملنا غلط لهنا باش تكون فاريابل داكوغ. والرول باش تكون الرول شنية الفاريابل هذيك شنية الرول نتاعها tout au long du programme. باغ اكزومبل كان اسم الفاريابل نتاعنا باش يكون تاي دونك لهنا باش نقولوا الرول نتاعو تاي لا فاريابل تاي انديك لا تاي دو تابلو داكوغ. اكزومبل هنا عندنا ان اوبجي ام دو تيب ريال والرول نتاعو انديك لو ماس في البروغرام تاعنا. ديكلاراسيون باسكال سي في البارتي فار تكتب تعطي الاسم نتاعو دو بوين تيب دونك اسم ام دو بوين ريال داكوغ ريال معناتها بالانجلي. باهي عندنا لي كونستانت هذاما عندهم حاجه اخرى زايده على لي فاريابل اللي هي لازم تعطيها فالور فيكس ما تتبدلش tout au long du programme. دونك الفاريابل جوست ديكلاريها وتعطيها التيب نتاعها. بالنسبه للكونستانت تزيدها الفالور نتاعها دونك au niveau de déclaration ça diffère. في الالغوريثميك الديكلاراسيون تاع لي كونستانت في الدي دي يو تقول لهنا تاع عندك لوبجي اسم الكونستانت نتاعك تقول كونستانت تيب وناتور تقول كونستانت ايغال الفالور نتاعها دونك والرول تحط الرول نتاعها كيما حكينا بكري. الكونستانت انا هي ما تتبدلش دونك تعطيها فاريابل والفاريابل هذيك تقعد تخدم بها نفسها دونك ما تنجمش تفكتي لها فالور وما تنجمش معناتها تبدلها tout au long du programme كيما حكينا. لوبجي باغ اكزومبل الفامو بي
تكتب لهنا هاي كونستانت 3.14 تكتب الغول نتاعها سولون اللي باش نستعملوها نحن في البروغرام سولون يعني البروبليم دوموندي. في الباسكال on déclare les variables les constantes par le mot clé const تحط النوع égal donc في الفاريابل on a remarqué تكتب 2 points type donc لهنا باش تقول const p égale à 3.14 donc هو لهنا يفهم واحد التيب نتاعو ما نفهمكش انت باش تعطيه له d'accord. par exemple لهنا عندك خلي calculer l'allongement L sachant que m fois g égale à k fois L donc لهنا يعطيك g 9.8 donc g لهنا elle est constante d'accord donc كي باش نخدموها باش نقول له const g égale 9.8 هذا au niveau du Pascal وبعديك نحطو var فيها الام والجي on suppose que هما الكلهم ام جي سي بون كونستانت on suppose que هما كلهم دي ريال donc جي on a déclaré الفوق donc قاعد الام والكا والال كلهم دو بوين ريال d'accord donc هذه باش تكون الديكلاراسيون. بالنسبه بعديك باش نقولوا begin و end begin و end point ونقولوا اللي par exemple نسميه une variable مثلا valeur de point égale à m fois donc là عملوا عندنا قلنا g constant donc اي فوالا لازم l'utilisateur يدخل لك الام والكا والال وبعديك تعمل جوست لوبيراسيون دو ملتيبليكاسيون تقول له ريدي لان هنا ريدي لان ام donc بعديك نفسروا لي زوبيراسيون دونطري سورتي هذا باش نوصلوا لهم كل شيء donc juste انا جو m'intéresse على الديكلاراسيون خاطر فما سكوليت à définir donc constante g 9.8 de point virgule بعديك نعملوا var هذا بالنسبه للفاريابل ولي كونستانت. باهي باهي توا نتعداو لي تيب ستاندار. عندنا لي تيب ستاندار فما لي تيب نيميريك اللي فيه تيب اونتي وفما لي سو تيب في لي تيب اونتي فما لي سو تيب نون سيني وفما لي سو تيب سيني هذا كم باش نشوفهم فما لو تيب ريال فما لو تيب بوليان. باهي باش نبداو توا احنا باللو تيب اونتي. التيب اونتي هذايا باش انت كي تدخل تيب اونتي باغ اكزومبل 7 الست هذاك راهو الماشين ما تفهم كان دي نومبر بينير دونك ما تفهم كان دي 0 اي دي 1 داكوغ دونك الست انت تكتبها 7 اون فيت في الماشين الداخل الست هذيك باش تولي سو فورم تاع بينير باش تولي ما نعرفش انا الست قداش تجيهم بينير اما باش تجيك هكا سو فورم هكا دونك دو البروميير بيت باش يعطيك السين بلس او موان دونك نتوما معناتها جوست هذيا كوم كونيسونس. سينون لي زونتيي معناتها ان فاريابل تيب اونتيي معناتها l'intervalle c'est entre moins 32 000 et 32 000 d'accord. Donc les opérateurs arithmétiques qu'on peut utiliser à des variables du type entier il y a les plus ou le fois ou le moins ou sur avec div ou le mode d'accord. Les notations algorithmiques il est forme sauf que l'algorithme différent c'est بالsymbole هذا وفي الباسكال c'est inférieur et supérieur معناتها opposé donc هذا بالنسبه les entiers d'accord. باهي les types عندنا تو قلنا التيب اونتي الديكلاراسيون تاع التيب اونتي عندنا ان تي دي او التي دي او هذا فيه لوبجي نون كيما شفنا بكري نون قدامه التيب والغول نتاعو tout au long du programme جوست حاجه بركه بربي كان نزرب ولا حاجه معناتها كونفرساسيون ميساج كلموني ولا حلوا الميكرو ولا اي حاجه مهم نحب رياكسيون معايا اوكي. باهي ديكلاراسيون باسكال كيف باش تصير عندك var نون وتقولوا انتجر فما انتجر ولا انتجر داكوغ. باهي توا حسب ما انا ريت حتى معناتها قبل وكي قريت فما ديما تصير كونفوزيون بين بينات الديف والمود داكوغ. دونك تصير ديما كونفوزيون بينات الديف والمود دونك احنا توا باش اون فا كلاريفي الحكايه. دونك الديف والمود جوست هي برانسيب تفهموه من ديفيزيون اوكليديان بعديك ديما سهله تحطوا الشيما هذا قدامكم تفهموه داكوغ. باهي عندك 7 مود 2 و 7 ديف 2 باهي فما واحده باش تخرج لنا الباقي القسمه فما واحده باش تخرج لنا خارج القسمه
الكوسيون والغاز تاع ديفيزيون. باهي دونك عندنا 7 مود 2. شكون يقول لي 7 مود 2 قداش تجينا دابخي الشيما هذا؟ باهي فما دو ميساج بيان باهي باهي دونك 7 مود 2 هي باش تعطينا هذه الباقي 7 ديف 2 باش تعطينا الخارج. دونك كي تقسم 7 على 2 الديف باش تعطيك هذا والمود باش والمود باش تعطيك هذا الباقي واضحين. باهي قاعد 7 سور 2 7 سور 2 شنو تنجم ترجع لك يبدا الفاريابل اللي باش نافيكتيو لها 7 سور 2 دو تيب اونتيي. شنو باش نجم ترجع لنا sachant que le type entier ما فيهوش معناتها entier مش réel. باهي كتبدا الفاريابل باغ اكزومبل هنا سي جافيكت نقول x كنقول هنا x égale 7 sur 2. D'accord, sachant que x c'est un entier. D'ailleurs, c'est pas juste قاعدة نكتب معناتها ما نحطوش هكا ديكلاراسيون فوق juste قاعدة نكتب. Donc شنو باش ترجع لنا هذايا sachant que x c'est un entier. مش دونك كتبدا اكس اونتي 7 sur 2 باش تلعب نفس الرول معناتها السلاش هذا باش يلعب لنا نفس الرول نتاع الديف. دونك باش رجعنا 3. دونك سي اكس جت ريال دونك الاكس شنو باش تجي لهنا باش تجينا 3.5000. دونك لو تيب ريال لهنا بدكم تصير كونفوزيون خاطر ساعات تصير غلط فيه. داكوغ دونك نتعدى دونك لهنا ديف المود ديما الشيما هذا قدامكم معناتها خاطر بعديك باش تجي او علاش بعديك فما دي انستركسيون يقول لك اعطيني شنو معناتها يعطيك انستركسيون يقول لك شنو الريزولتا. دونك نتوما تحطوا الشيما هذايا وبعديك فما توت ان انسومبل دو فما لي بريوريتي. طبعا بعديك نوريكم كي نكملوا جوست هذا. باهي عندنا اللي في لي تيب نوميريك فما لي سو تيب نون سيني اللي حكينا عليهم بك فما نون سيني وفما سيني. لي نون سيني معناتها ما نلقاوش قدامهم موا يعني كو دي زونتي بوزيتيف. داكوغ كيما التيب اوكتي والمو لون. فما لي تيب سيني يعني كي فاري من النيجاتيف للبوزيتيف. داكوغ دونك لهنا تقول لي انت يقول قال فاش باش نستحقهم فاش باش يفيدوني. دونك اون فيت هما لهنا لي تيب هذا مالواش معناتها سي انت كان عندك باغ اكزومبل بروبليم انستركسيون انت عارفها سيغمون باش ترجع لك فالور مش باش تفوت الصون بوزيتيف. دونك انت نقول احنا علاش نديكلاريو ان اونتيي دو تيب معناتها دو تيب انتجر اللي هو باش يريزيرفي لك الانترفال من موان 32000 جوسكا 32000 الوغ كو انت باش تحقق معناتها الفالور نتاعك مش توصل ماكس 100. دونك هذيك باش تكون غاسبياج في الميموار. دونك لي تيب هذاما c'est afin de optimiser l'utilisation de la mémoire. Donc انت تولي ما تستعملش خاطر انت كي تعمل en x de point entier باش ريزيرفي لك من 32000 jusqu'à من moins 32000 jusqu'à 32000. D'accord. Donc là c'est pour l'optimisation. Donc là les sous-types non signés les sous-types signés plutôt سامحوني اللي varient من moins jusqu'à positif اللي هما l'entier court والinteger والlongint. داكور لونغينت اللي هو اكبر تايم تاع لي زونتي. باهي لي تيب ريال سو زونسومبل نتاعو ار لي زوبيراسيون اريثميتيك كيما في لونتي سوف ما نستعملوش عليه الديف والمود سي vous avez remarqué لهنا ونوتاسيون الغوريثميك كيف لي دوني نتاع التيب هذايا سو فون فيرغول فلوتونت اللي هو مثلا الفيرغول تمشي من باغ اكزومبل انت باش توخر الفيرغول هوني باش توخرها لهنا دونك توصل فوا 10 بويسون 3 هذايا. باهي نجيو لهنا لابليكاسيون صغيره لهنا باش نحكيو مع بعض. دونك لهنا قالك اكس غصوا 5. دونك لهنا اكس نجم يكون التيب نتاعها الو. دونك باش نخدمو مع بعضنا لابليكاسيون هذايا. دونك لهنا باش نشوف بها لي ديكلاراسيون en utilisant les opérateurs arithmétiques. Donc x fait 5 donc x compte sûrement entier. D'accord. لا ماهيش réel. x reçoit 5 x c'est un entier. D'accord. الريال هاتون بعديك نشوف
الغيال وقتاش؟ الغيال وقت اللي تلقى باغ اكزومبل اكس كان جات لهنا في لابليكاسيون اكس رسوا 5.2 ولا 5.4 دونك وقتها باش تكون غيال. مي لهنا اكس رسوا 5 دونك باش تكون كان اونتي داكوغ. دونك سي فما حاجه مش مفهومه ما تجاوبوني. دونك لهنا الاكس باش تكون اونتي. باهي عندنا لهنا y reçoit x sur 2 دونك لهنا عندنا ال y فيها x sur 2 دونك ال y شنو تنجم تكون التيب نتاعها هوني تنحات بون نعاودو x تكون دونك ال y شنو نجم يكون التيب نتاعها باهي ريال قالوا ريال اوكي باهي كنت ديكلاريو ال y ريال دونك x sur 2 y شنو تولي فيها كون فالور تولي فيها x5 دونك تولي فيها 2.50 هكا ولا باهي سي اون ديكلاري y entier ساشون كون قلنا نحن لوبيراتور سلاش هذا يخدم على لي زونتي زاده ولا دونك سي y ديكلاريناه entier شنو تكون الريزولتا شنو تكون الريزولتا فوالا دونك y باش تكون فيها الريزولتا 2 داكور هنا تولي سلاش كي يبدا y اونتي دونك سلاش باش يلعب نفس الرول نتاع ديف داكور سي الي ريال باش يلعب الرول نتاع معناتها سلاش العاديه باش ياخذ باش يرجعنا فالور هكا داكور دو صحيح باهي قال لك الزاد رسوا اكس مود 2 الزاد فيها اكس مود 2 اكس شنو الزاد شنو نجم يكون التيب نتاعها وشنو نجم يكون الفالور نتاعها زاد فيها x مود 2 5 مود 2 فهمتي اي داكور صحيتو دونك باش تكون فيها باش تكون دو تيب اونتي وزاد باش تكون فيها كون فالور مود 2 دونك 5 مود 2 شنو تراجع لنا ديفيزيون كليديان صحيتو باهي الدبليو قال لك فيها x بلس y دونك لهنا باش نرجعوا الفوق شويه قلنا احنا الجريك سواء نديكلاريوها اونتيي سواء نديكلاريوها لهنا ريال داكوغ دونك لهنا في الكا هذايا دونك عندك البوسيبيليتي اما من بعديك باش نشوفوا احنا شنيا باش نشوفوا القدام شويه اسكو الريال باش تكون الجريك باش تكون ريال ولا اونتي داكوغ دونك جوست في الانستركسيون الاخرانيه دونك دبليو قالك x بلس y كان الاكس كان الاي بلوتو كانت اونتي دونك x بلس y اونتي دبليو ماهيش تكون كان دبليو تبدا الاكس اونتي والاي اونتي دبليو باش تكون اونتي صحيح باهي وكان الاي جات ريال دونك الاكس اونتي والاي ريال دونك دبليو شيش نجم تكون x entier و y ريال دونك دبليو ار صحيت خاطر لهنا الريال باش يغلب داكوغ صحيتو هكاك باهي توا نوصلو للانستركسيون الاخرانيه باهي قالك تي رسوا y ديف 3 اي لهنا توا باش نشوفو توا لهنا محور نقاش باهي التي شنو نجم يكون التيب نتاعها كي عندنا الانستركسيون y ديف 3 فما ديف دونك لهنا فورسيمون لي باش تكون شنو هو لي فما ديف اونتيي دونك لهنا لي باش تكون اونتيي دونك التي شنو باش تكون دونك باش تكون تي فورسيمون اونتيي دونك لهنا لي ريال سي ا اليميني دونك لي لهنا باش تكون اونتيي داكوغ فهمنا توا ديمارش كيفاش تكون خاطر باش يجيكم دي زيكزارسيس تاع كومبيلاسيون على مان دونك لهنا الاي باش تكون تي سامحوني باش تكون اونتي باهي ياسر صافا فهمناها داكوغ باهي نتعدى بعديك السيونس باش تلقاوها في البلاتفورم داكوغ دونك اون فوا حبيتو ترجعوا تشوفوا تنجموا ترجعوا اي حاجه اخرى راهو
السيونس تقعد 40 minutes. Donc une fois au fait 40 minutes تعاودوا تدخلوا على نفس اللين كانت معناتها باش نكملوا. داكور باهي. باهي عندك لي فونكسيون اريثميتيك هذاما اللي يصيروا على لي زونتي ولي ريال. لي فونكسيون هذاما سون بريديفيني معناتها تعيط لهم هكا تخدم بهم. باهي عندك الترانك هذايا اش تعمل لك؟ تبدا عندك بارتي اونتيير دو اكس ترجع لك البارتي اونتيير سامحوني دو اكس. عندك 5.2 ترجع لك 5، 5.9 ترجع لك 5، ديما ترجع لك قبل الفيرغول. دونك اللي بعد الفيرغول كل تنحيه. داكور دونك ترجع لك اونتي. ترانك اكس هذا تعطيه ريال ترجع اونتي. داكور فما لاروندي تعمل لك لارونديسمون معناتها انت تعطيه راوند نتاع 10.23 تعطيك 10. داكور تعطيه 10.83 اللي فوق النص كيما نعرف اللي بعد الفيرغول كيبدا فوق النص نزيدو 1 للبارتي اونتيير. دونك تبدا 10.83 تولينا 11. داكور 10.5 تولي 11. باهي دونك لهنا تعطيه ريال ترجع لك اونتي. فما لابيس تعطيك الفالور ابسولو. ابيس دو موان 10 تعطيها 10 هذه زاد ترجعنا اونتي. داكور دونك نتوما من كي تحبوا تعرفوا الفونكسيون هذيك شنو ترجع لكم. دونك نتوما جوست السوفي تعرفوا شنو هي معناتها شنو هي الريزولتا اللي ترجعها تفهموا معناتها نتوما معناتها باللوجيك تعرفوها شنو ترجعتي. داكور معناتها ما تحفظوش، ما نحبكمش تحفظوا، لازمكم تفهموا. بالكاري هذه تعمل لنا الكاري اس كوير دو اكس تعطيها اس كوير دو 6 تعطيك 36. الغاسين كاري دونك هذا ما اللي نعرفهم تعطيك هذه تعمل لك الغاسين كاري. دونك لهنا غاسين نتاع 5 فورسيمون باش ترجعنا بالفيرغول. دونك واضحه باش تكون التيب نتاعها ريال. داكور عندنا لهنا الانت والفراك والكوس والسينوس وفما الالين وفما الكوتونجونت وفما الطونجونت. دونك فما كل شيء معناتها غارمون نستعملهم. دونك هذاك ما حبيتش نكثر عليكم هوني. باهي اجا نستعملهم لهنا. داكور باهي عندك لي فورمول قالك écrivez les formules suivantes en Pascal. باهي توا باش تعملوا معايا راه نستنى في الكونفرساسيون. دونك قدامكم التابلو تعملوا معايا. داكور باهي خلينا نسكيو الافيشاج. باهي قالك f de x هي فيها x puissance 4 moins 3x carré plus 1. دونك كيفاش نكتبوها هذايا؟ معايا راكم لي فونكسيون قدامكم. توا احنا قالك اون باسكال. دونك عندنا f دو بوان ايغال اش فيها الاف x puissance 4. كيفاش نجمو نكتبوها؟ معايا نحبكم معايا. الو SQR جاو قالك SQR de x. bien باهي SQR de x. باهي هذايا عندنا SQR تعطي كاري. دونك الكاري دو كاري moins 3 fois SQR de x. bien حلمي هاي plus 1 صحيتو. باهي عندك الجي. طب الجي كيفاش نجمو نكتبوه؟ جي هيا حلمي جوهر لميس جي. دونك فوالا باهي ميساج هامش نفسروها. طب باهي هامش نفسروها. طب puissance 4 puissance 3 احنا عندنا الاس كوير تعمل puissance 2. دونك احنا نعمل ابي اس هذه متاكدين منها. في وسط الابي اس عندك x 3. دونك باش نستعملوا اس كوير اللي هي باش تعطينا كاري ونزيدو نضربو فوا x. دونك الالغوريثميك لهنا لازم هكايا كيما نقولوا تتذكى معاه شويه باش تحاول تطلع يعني الحكايه. دونك موان سينوس دو x. دونك هذه واضحه. افيك الاكس بطبيعه فاريابل تعمل لها تبدو بويسونس كبيره. قديش مثلا كبيره؟ ما يعطيكش بويسونس كبيره راه معناتها هما راهم فما لوجيك في الحكايه. فهمت؟ ما يوصلش يعطيك بويسونس باش تضرب برشا مرات مستحيل. داكوغ سينو فما بعديك مثلا باغ اكزومبل الاس كوير باش تعاود برشا مرات
دونك فما لي بوكل بعديك باش نستعملوهم. داكور دونك نوليو نعملو اون انترودوي الاس كيو ار في وسط البوكل. تنوريو كيفاش كي نوصلو لي بوكل. داكور باهي ياسر. داكور باهي نكملو. فما حاجة ديما وقفوني راهو ما نحبش نتعدى، فما حاجة مش واضحة. باهي نكملو. باهي نجيو لهنا عندك الفاريابل بوليان. الفاريابل بوليان هذه الفالور ما تكون عندها فالور كان فغي ولا فو. باهي الريزولتا نتاع الفالور هذه كيفاش نجم تجي باغ لي زوبيراسيون دو كومباريزون. عندك الانفيريور سوبيريور ايغال الانفيريور ايغال اكسيتيرا، ومعاها النون والاي والاو والاكسور. باهي عندنا لي تابلو هذا. قل قال اخي هذا ما يتحفظوا ولا كيفاش؟ اش رايك انتم؟ اسكو يتحفظ هذا؟ مستحيل يتحفظ. فهمتوني ولا؟ دونك احنا ما نحفظوش. دونك جينا هنا باش ما نحفظوش الالغوريثمي، مي باش نفهموها. باش نعطيكم كبار انا باش يتحفظوا هذا ما تقعدش انت تحفظ فيه. باهي اسكو يتحفظوا هذا ولا ما يتحفظوش؟ دونك جي لهنا عندك الاور، عندك باهي عندك دو فاريابل اكس و y. اكس فيها فري و اكس فيها فولس سامحوني. باهي افيك الاور اللي هي الاو لهنا عندنا فولس وفولس. باش نطلعوا القمار باش نطلعوا مع بعضنا معناتها باش ما تنساوهاش، مش باش نعطيه لكم انا اما نتوما شني باش تلاحظوا. عندنا فو وفو يعطيونا فو، هذا في الاو. عندنا فو وفو يعطيونا فو، فو وفغي يعطيونا فغي، فغي وفو يعطيونا فغي، وفغي وفغي يعطيونا فغي. حسب رايكم هنا شنو نجموا هكا نطلعوها كوم سي حكايه نجموا نكبتيو بها الاور هذا؟ شنو نلاحظوا لهنا؟ معايا يا جماعه. باهي عندنا فو، باهي عندنا قالنا جوهر اون و موان ترو. دونك لهنا فوالا كتبدا عندنا ترو، قالنا حلم كتبدا عندنا ترو، ناخذ ترو معناتها لهنا ديما ترو تغلب. داكوغ صحيتو. باهي تبارك الله عليكم. وين نبدا عندنا ترو نحطو ترو، ديما ترو تغلب. باهي هذا الأورد هنينا من عبارة نتعداو للآن. تو يا جماعة قاد درج في الطون نتاع الغينيون هذه، دونك يوفى نعاود أنا نحل مرة أخرى وتعاودوا تدخلوا. داكوغ باش خاطر باش يتقص علينا نحنا طب، دونك باش ما نحبش يتقص علينا وانتم ما تبداوش في بالكم. باهي الآند هذيا كيفاش؟ قالك فو يعطيونا فو فغي يعطيونا فو، فغي وفو يعطيونا فو، وفغي يعطيونا فغي. دونك لهنا حسب ما نلاحظوا ديما الفغي الفو تغلب. سامحوني وين فما فو نحطو فو في الآن. داكوغ الاكسور قالك تبدا زوز كيف كيف نحطوها فو، كي بداو زوز مش كيف كيف نحطوها فغي. داكوغ باهي خاطر قادولي قاد توا درج. دونك لهنا ريكاب في الاكسور وين نبداو زوز كيف كيف نحطو فو، زوز مش كيف كيف نحطو فغي. في الآن كبداو وين نلقاو فو الفو تغلب، في الاكسور وين نلقاو فغي الفغي تغلب. في النوت واضحه معناتها العكس. باهي لهنا كي تلقاو 14 سوبيريور ا 5، 14 سوبيريور ا 5 اش معناتها؟ كي تعمل سي 14 سوبيريور ا 5، دونك الفاريابل هذيك باش ترجعنا معناتها باش ترجعنا ريزولتا دو تيب بولين، يعني فغي ولا فو. 14 اقل من 5 فغي، 14 اقل من 5 دونك سي فو. دونك فهمنا التيب باش ترجعوا لنا الحكايه هذيا. نتعداو في سقف، نحاولوا نعمل ماكسيموم اهو اكزرسيس قبل ما يوفى علينا الوقت. بالاكزرسيس هذايا مع بعضنا باش نعملوه معايا ولا هاي مع بعضنا باش نعملوه قبل ما يقص علينا الوقت. باهي عندنا فغي و فغي، نو فغي شنو يجينا؟ باهي فو بيان. باهي نو هذايا باش نعملوا الكولون هذايا سهل خاطر النو ديما العكس. دونك فو فغي فغي. باهي توا نبداو ا اي بي فغي اي فغي، فغي اي فغي، فغي صحيح. باهي فغي اي فو، فغي اي فو. في الآن شكون اللي تغلب؟ لا في الآن يا حلمي ديما الفو تغلب. داكوغ دونك بشويه معناتها انت ماكش نصيب في لحظه معناتها باش تحفظها، اما راهو هكا حطها في مخك ديما في الآن عندك ديما الفو تغلب. دونك لهنا فو فغي فو تغلب، فو دونك سي فو. باهي ا او بي لهنا عندنا او. في الاو قلنا احنا في الاو قلنا الفغي ديما تغلب،
Donc vrai ou vrai, donc واضحة vrai, vrai ou faux. Vrai et faux, vrai, صحيح لميس. Faux et vrai. Vrai, bien. Faux et faux, donc faux. A XOR B. Donc A XOR B قلنا وين نلقاو زوج كيف كيف باش نحطو وين نلقاو زوج كيف كيف حطو نحطو وين نلقاو زوج كيف كيف فوق لاميس وينكم يا جماعة الآخرين عاد فوق ب فما زوج مش كيف كيف دونك فغي et faux دونك وين نلقاو زوج كيف كيف سي فو وين نلقاو زوج مش كيف كيف نحطو فغي دونك هذيا قمارة هي عندها اون ريغل اما يزينا ما حفظنا دي ريغل نحاولو نشوفو حاجة اسهل داكوغ باهي باهي فما تيب كاركتير و باهي يا جماعة باهي مادام نحن السنة وصحابنا الآخرين سي بون اللي فات ولا معناتها جاوبوني سانسيرمون كان فما حاجة راهو نرجعو لها مبدا رسمي معناتها نرجعو نفسروها بالكدا قولولي اسكو سافا ولا لا داكوغ نستنى راه في لي ميساج معناتها مانيش نقدم قراو كان ما تجاوبوني الكل سافا واضح سافا واضح باهي ياسر باهي جوست نسألكم حاجة أخرى زادة اسكو نتوما تحبوا تخدموا أكثر باسكال وإلا ألغوريتميك معناتها شنيا اللي عندكم فيها دي لاكون أكثر باسكال باهي شوف البروغرام نتاعنا هاو كيفاش باش نسير البلان احنا توا نبداو ساعة الكور خاطر فما دي نوسيون يبداو ماهمش واضحين دونك نحاولوا نحن نوضحوا كل شيء فهمت باش اون فوا نبداو في الباسكال كل شيء يبدا ديجا كل شيء واضح باهي هاو البلان كيفاش يصير الدوفوار هو جينيرالمون يجيكم دي زيكزارسيس تاع كومبيلاسيون على معناتها يجيك انستركسيون يقولك طلع لي الريزولتا ولا التيب نتاع دي فاريابل وبعديك يجيك معناتها بروبليم Donc, les instructions avec le compilation, donc, le programme, je fais une compilation à la main, je fais des algorithmiques, bien sûr, je fais des devoirs, je fais bac blanc, par exemple, je fais une pratique, je fais une théorique, algorithmique, ou je fais une Pascal. Pascal, je fais une بالكدا زاد. معناتها محضرة برشا دي بروبليم اللي يلموا كل شيء. دونك تابعوا معايا هذا نحبوا هذا نفهموه ونرتاحوا منه باش من بعديك كي نبداو في الاخر تلقاو رواحكم ديجا تبداو طول معناتها تو يولي المشكل انه كيفاش نحلوا البروبليم داكوغ باهي نكملوا توا وين وصلنا باهي وصلنا تيب كاركتير باهي تيب كاركتير هذايا كي نديكلاروي معناتها الفاريابل دو تيب كاركتير ما تنجم يكون كيفها كان حرف ولا شيفر ولا معناتها فيها حاجه برك سوا شيفر من 0 ل 9 avec les chiffres باش يكونوا entre guillemets كانهم entre guillemets par exemple كان احنا باش نخدموا algorithme donc 0 باش تكون entre هكا guillemets هيا شنو entre guillemets d'accord وكان باش نخدموا باسكال 0 باش تكون entre cotes ok 0 هكا راه سي ان entier donc كان باسكال سي entre cotes كان algorithme سي entre guillemets sans راهو c'est un entier. Les alphabets كيف كان algorithme c'est entre guillemets كانوا Pascal c'est entre cotes ما فماش sans راهو ما عنده حتى معنى فما les caractères spéciaux tout ce qui est point d'interrogation d'exclamation pourcentage etc. ok باهي قالك الشك عندنا chaque caractère correspond à un code ASCII ريت اي توش تنزل عليه في الكلافي نتاعك عندها كود اسكي وراه من 0 ل 255 ريت لي لتر ماجيسكول عندهم كود اسكي المينيسكول عندهم كود اسكي معناتها راه كل حاجه وهذا ما عندهم دي فونكسيون بريديفيني باش تطلع الكود اسكي معناتها تعطيه دي كود اسكي يرجع الكاركتير ولا العكس باهي كيما قلنا بك الكاركتير بلاسي انتر غيومي في الالغوريثم باش تقولي لي كاركتير سي ان كاركتير فيد هذايا في الانيسياليزاسيون اكثر حاجه نستعملوها تحط غيومي فارغين d'accord voilà code ferrine de même qu'un Pascal les caractères sont ordonnés selon le code ASCII نتاعهم يعني ال A majuscule le code ASCII نتاعها 65 le B majuscule c'est 66 d'accord et C majuscule c'est 67
راح ماشيين. الفاريابل دو تيب كاركتير واهم حاجه اللي هي ما تنجم ne peut contenir qu'un seul caractère. La déclaration au niveau d'algorithme TDO, c'est le nom, par exemple, c'est du type caractère. Au niveau de Pascal, c'est caractère de point char. Donc, le type fait Pascal, c'est char. D'accord? Un camelo. قال لك التيب كاركتير كيما شفنا نبكي على لي زونتي وعلى لي ريال عندهم دي فونكسيون بريديفيني عليهم. التيب كاركتير كيف فما دي فونكسيون بريديفيني عليهم. قال لك C ou N, ce sont deux variables du type respectif caractère et entier. عندنا C c'est un caractère و N c'est un entier. D'accord? Donc عندنا بعديك application تاع compilation à la main. باهي في الالغوريثميك كي نعطيو الأورد قلنا C c'est un سامحوني شكون في الميكرو فما برشا حس صحابي ينجموا يسمعونا. اللي حال الميكرو ما يمكن ينجم يسكروا باش صحابنا يسمعونا خاطر فما شويه حس. شعيبي سامحني باش نقص عليك الميكرو خاطر فما شويه حس بحذاك. باهي بالنسبه اللي جاو جدد كان فما حاجه في اللي فاتوا احنا اللي فتنا قبل قلنا شويه على تيب وعلى كل شيء. فما حاجه من بعد نرجعوا نسالوا. داكور ابعثوا لي ميساج ولا حلوا الميكرو يسالوني. باهي قلنا احنا C c'est un caractère. كي تكتب ordre de C par exemple ordre de A majuscule يرجع لك 65. دونك الفونكسيون هذه ترجع لنا entier. داكور ترجع entier تعطيها ordre تعطيه كاركتير تعطيك الكود سكيم تاعو. CHR العكس تعطيها 65 ترجع لك الحرف كوريسبون للكود هذاك. داكور الكود سكيم من 0 ل 255 تنسى باش تحطوا معناتها تعمل par exemple CHR نتاع 300 راهو ايرور فما شيء. داكور دونك لهنا CHR de 65 باش تعطينا A. باهي البريد والسوق دونك بريديسيسور والسكسيسور. البريديسيسور باش يعطيك الحرف اللي قبل والسكسيسور اللي من بعده. دونك بريديسيسور دو بي باش يجينا A جوست اللي قبله. سكسيسور دو A باش يجينا B. باش تقول لي انت بريديسيسور دو A شنو ينجم يكون. دونك بريديسيسور دو A ماجيسكول نحكيو A ماجيسكول لهنا خاطر الأ ماجيسكول مش كيما المينيسكول. قلنا نحن الأ ماجيسكول الكود سكيم تاعو 65. داكوغ ركزوا معايا. كي نقولوا احنا بريديسيسور دو A احنا كي ما يجينا حتى شيء بريديسيسور دو A شنو قبل A فما حتى شيء. مي قبل A فما 64 الكود سكي 64. فهمتوا دونك 64 عنده ان كاركتير R كوريسبون à un autre caractère. دونك بريديسيسور دو A باش يجينا كاركتير R 64 معناتها من سونسي باش نحفظوا التابلو. Donc, prédécesseur de A, j'ai un autre caractère. D'accord? واضحين لي فونكسيون نحبكم معناتها تنتراجيو معايا باش نعرف. باهي الاب كيس هذايا تعمل لك الماجيسكول تعطيها اب كيس دو بتي تا ترجع لك غران تا. باهي ياسر تميس واضح. اوكي باهي الاب كيس دو A ترجع لنا الغران تا واحنا ماشيين. داكوغ باهي لابليكاسيون. باهي عندنا ابليكاسيون تاو هاي باش نركزوا تاو مع بعضنا يا جماعه رانا باش نخدموا مع بعضنا هذيا تاو. باهي تاو عندنا هذيا عندنا لي فونكسيون قدامنا. داكوغ وعندنا الالغوريثم هذايا باش نعملوا كومبيلاسيون الا ما معناتها تاو الكومبيلاسيون كيفاش الا ما راه باش تشد الالغوريثم اللي عندك وتمشيه انستركسيون باغ انستركسيون ما تنقصش وتاو نفهموا كيفاش بالضبط. باهي راهم هذا ما يجيكم برشا في لي دوفوار تركزوا لي معاهم. داكوغ باهي نشوفوا الميساج يخي مش اوردر A لا مالك اوردر غران تا الA فما ماجيسكول ومينيسكول. ريت الA ماجيسكول عندها كود اسكي وحدها والمينيسكول عندها كود اسكي وحدها. دونك الاوردر غران تا ماجيسكول سي 65 بتي تا ما نعرفش مانيش حافظتها. ما كان تحبوا بعديك نجموا نجرب لكم هذا ما كل باش تفهموا. بتي تا هكا هو مالها وقالنا حلمي 97 سي A مينيسكول. مالك مالك سي بون. الاسكي نتاع الماجيسكول راهو مش نفسه نتاع المينيسكول. A ماجيسكول مش كيما A مينيسكول. داكوغ باهي اون اتوندون مالك تجاوبنا. اوكي باهي دو ريان. باهي نجي نكملو.
باهي عندنا كومبيلاسيون الا ماتا قال لك ديبي بروغرام هذاك عليناش فيها اكري رونتري ان كاركتير هذيك زاد ما عليناش فيها قال لك ليغ سي دو 1 question قال لك exécuter cet algorithme pour c de 1 est égal à a donc c1 شفاها c فيها grand A ولا باهي باهي باش الكومبيلاسيون على ما سي راهو تبع l'algorithmique l'algorithme instruction par instruction هو لهنا قال لك c de 1 فيها grand A باهي هاو عندنا grand A ميرسي سي توا نبداو قال لك نبداو توا ندخل في وسط السي اش نعملوا نحن نشوفوا لي بارونتيز هذا الاول وبعد نشوفوا البارونتيز اللي من بعده داكور باهي احنا نحات لنا الاخرى دونك سي ايغال غران تا باهي سي نبداو توا بالبارونتيز اللي في وسط السي الاولاني معايا ولا دونك بارونتيز الاولاني قلنا اوردر دو سي 1 supérieur ou égal à 97 donc عندنا سي انت كي تكومبيلي على الورقه نتاعك تكتب معناتها البوكل اللي عندك تقول سي من بعديك اللي في وسط السي تبدلوا انت دي فالور اوكي باش من بعديك انت تفهم شنو يترجع لك دونك تبدلوا فالور اوردر دو سي 1 سي 1 هي شنو هي غرانتا وغرانتا قلنا نحن الكود اسكي نتاعها سي 65 دونك لهنا باش نكتبوا 65 donc ordre de C1 باش رجعنا 64 supérieur égal 9 باهي هذه البارونتيز الاولاني شعطانا اوكي اي البارونتيز الثاني شنو يعطينا ordre de C1 اللي هو 65 inférieur ou égal à 122 باهي alors باهي عندنا ميساج باهي لميس سبقنا لميس باهي هذه شنيا تجينا اسكو 65 اكبر من 97 سيغمون لي معناتها فوق ولا دونك هذه باش ترجع لنا باش نكتب تحتها شنو كل وحده ترجع اي 65 اصغر inférieur ou égal d'accord inférieur هي 65 donc c'est vrai donc si je تعمل si les deux conditions هذاما معناتها سي احنا توا واش عندنا ايه في الوسط قلنا نحن الان شنو تعطينا تبدا فوق اي فغي الان شنو ترجع لنا خليناها من بكري فو صحيت لميس دونك في الان الفو ديما تغلب دونك هذيا سي باش رجعنا فوق ولا دونك لهنا السي هذيا وقتاش الوغ وقتاش elle sera exécutée وقت الكونديسيون اللي في السي تبدا فغي احنا لهنا سي فو دونك ماناش نكزيكوتيو الوغ هذيا دونك نكزيكوتيو السي نون اوكي دونك فهمتوني ولا السي باش تكزيكوتي ما نحن عندنا سي الوغ باش تكزيكوتي لي تريتمون اللي بعد الوغ كلمه تكون الكونديسيون هذه فيريفيي معناتها فغي سي الكونديسيون هذه مش فغي تتعدى للسي نون داكور فهمتوني ولا معايا باهي دونك سي دو شنو باش يكون فيه شنيا شعايب شنيا اللي شنيا اللي زربت فيها ما فهمتوش باهي جوست باش نشوفوا شعايبي شنيا تقولنا شنو ما فهمتش بالضبط شعايبي باش نكملوا نحبش نفوت انا و l'exécution اي احنا قاعدين نعمل في الكومبيلاسيون طبعا معناتها ناخذوا في انستركسيون بار انستركسيون هذه كومبيلاسيون لا ما داكور دونك باه نعاود ميساج جماعه نعاودوا ميساج دونك قلنا احنا سي 1 فيها ا غران تا داكور غران تا ماجسكول باهي سي شعطانا قال لك سي اوردر دو سي 1 اوردر دو سي 1 شي ترجع لنا 65 ولا اللي هي هذه supérieur égal à 97 هذا داكور احنا قلنا في الكومبيلاسيون انا ما تكتب السي
تكتب هذا تعوضهم باغ دي فالور باش تشوف انت شنو يترجع لك معناتها الانستركسيون شنو يترجع لك. دونك تعوض لي فالور. لوردر دو سي ان حكينا قلنا احنا ترجع لنا الكود اسكي ولا هاي تعطينا الكود اسكي تاع كاركتير. هاي اوردر دو سي ان هي اوردر دو ا في الكام تاعنا. دونك تعطينا 65 65 supérieur égal à 97. هذه نكتبوه نتعداو البارونتيز اللي من بعده. بارونتيز اللي من بعده اش قالنا اوردر دو سي 1 اللي هو 64 inférieur à 122. باهي الوغ دونك عندنا لهنا فوق بويسك 55 بالطبيعه مش اكبر من 97 وعندنا لهنا فغي. بكري كي قرينا قلنا اللي وين تبدا معناتها لهنا عندنا false and true وقلنا في الاند وين فما false الفولس تغلب صحيح ولا؟ دونك في الفولس لهنا ديما تغلب. دونك لهنا اش باش ترجع لنا باي باش ترجع لنا فوق. دونك هذه الكلها باش ترجع لنا هكا فوق. واضح؟ باهي ريتو الانستركسيون اللي جوست بعد الوغ معناتها اللي هي هذايا راه مش في الكا هذا برك معناتها نحكي على السي اون جينيرال. L'instruction اللي بعد alors elle ne sera exécutée que lorsque la condition est vérifiée est vraie. D'accord? واللي هو c'est pas معناتها احنا لهنا عندنا فوق c'est pas le cas. donc احنا شي باش انا هو التريتمون باش نعملوا ليكزيكوسيون اللي في سينون. فهمتوني؟ السينون اش فيها؟ سينون فيها قال لك سي 2 فيها reçoit سي 1 معناتها سي 2 ولات فيها ولا واضح لحد لهنا ولا معايا يا جماعة؟ باهي ياسر. دونك سي 2 شنو يطلع فيها باهي. سي احنا نقلبوا شويه الموازين لهنا ونبدلوا شويه نقولوا لهنا هك 65 نحطوا لهنا باغ اكزومبل نبدلوا الكونديسيون لهنا. حاب نبدل لكم باش نفهموها كيفاش تزيد. دونك لهنا شنو باش ترجع لنا فري اي فري. دونك الريزولتا باش تكون فري ولا بدلنا كونديسيون لهنا معناتها راهو مش احنا لهنا عندنا كونديسيون احنا بدلناه باش نشوفوا الكا انفيرس. دونك عندنا 65 اصغر من 97 فري وال 65 اصغر من 122 فري الوغ. دونك عندنا لهنا الكونديسيون كلها فري اي فري سي فري. دونك لهنا الكونديسيون سي فيريفيي. دونك فري دونك انا هي الانستركسيون بس معناتها اللي باش نعملوا ليكزيكوسيون انا هي الانستركسيون قلنا احنا كتبدا الكونديسيون فيريفيي التريتمون اللي بعد الوغ هو اللي سورا اكزيكوتي. دونك باش نعملوا ليكزيكوسيون تاع هذا سي 2 ريسوا هذه كل داكوغ. باهي دونك سي 2 تبعوه بشويه بشويه ايغال. باهي ديما بالطبيعه تعرفوا اللي بارونتيز عندها بريوريتي الكبيره ولا معايا؟ مس كان زربت في حاجه وقفوني اما البارونتيز ديما عنده البريوريتي. دونك احنا باش ندخلوا في وسط البارونتيز باش نلقاو ان اوتر بارونتيز اللي هو باهي. انا ما فهمتش باهي بالنسبه جاني ميساج قال لي ما فهمتوش خاطر مكتوب بالعربي كنت نجم تكتب بالفرنسي خاطر الكتيبه تقلبت. داكوغ عاود اكتبه لي بالفرنسي خاطر الكتيبه تقلبت شوي. باهي قلنا احنا الكونديسيون دي سي فيريفي ولا دونك الانستركسيون اللي سورا اكزيكوتي اللي هي بعد الوغ هذايا راهي السي راهو ماهيش ما مشاتش راه السي واللي بوك الكل باش نقراهم بعد اون ديتاي. دونك ما فاتك ما حد شيء. داكوغ باهي سي 2 reçoit قلنا نحنا بارونتيز عنده بريوريتي. دونك باش ندخلوا في السي اش ار باش ندخل كي ندخل في السي اش ار باش نلقاو نوتر بارونتيز اللي هم تاع الاور. دونك الاورد هي باش سورا اكزيكوتي قبل نعملوا منها موا 32 بعديك نحسبوا السي اش ار نتاعهم الكل. اوكي دونك احنا اش عندنا لهنا سي اش ار نخليوها كيما هي. اوردر دو سي 1 قداش تجي؟ اوردر دو سي 1 سي 1 فيها غران تا معايا يكتبوا لي ولا حلو الميكرو.
la miss قالت لنا CHR de 33 حسبت انت la miss باهي ordre de C1 يعني ordre de grande taille اللي هي 65 65 simplement moins 32 d'accord 65 moins 32 قالت لنا la miss 33 donc باش تجينا CHR de 33 donc CHR de 33 شنو يجي بالطبيعة شكون حافظ طول التابلو بالطبيعة حتى حد ما يحفظ CHR de 33 oui حلم شنين مش مفهوم c'est bon ok donc CHR de 33 باش تعطينا un caractère ولا vous n'êtes pas censé باش تحفظوا التابلو راهو هذا جوست يعطيك هو ريت كان جاك اكزرسيس هكا وجاك CHR de 33 راه ماكش من مخك باش تجيب راه يعطيك un tableau en annexe فيه لي كاركتير واللي كود اسكيل كورسبون ليهم سوا يعطيك اللي حاجتك بيه سوا معناتها يقولك توصل لي لهنا اما انت باش تحفظوا راهو سي امبوسيبل راهو ماكش سونسي باش تحفظوا جمله داكور فهمتوا الكومبيلاسيون على ما كيفاش باهي شعيب قالتلنا علاش 65 موان 32 باهي شوف معايا قالك سي 2 باش نعاود نكتبها لهنا داكور معايا قالك سي 2 فيها سي اتش ار 2 اوردر دو سي 1 موان 32 اوكي احنا قلنا البارونتيز ديما عنده البريوريتي دونك احنا ونحن نمشيو هكا نقراو فيها انت كي تاخذ الكومبيلاسيون على ما تشد لانستركسيون تقراها تقولش عندي سي اتش ار فما بارونتيز ندخل دونك سي اتش ار توا مش وقتها ندخل بارونتيز تدخل بارونتيز تلقى اوردر فما اوردر دو سي 1 فما بارونتيز اخر دونك لانستركسيون ذي باش تكون اكزيكوتي اول واحده اوكي بارونتيز عنده بريوريتي في اي كار وعنده بريوريتي الاولاني دونك اوردر دو سي 1 وقلنا سي 1 فيها ا ماجيسكول دونك اوردر وقلنا الاوردر شنو ترجع لنا كي نعطيوها كاركتير ترجع لنا الكود اسكي داكور دونك اوردر دو سي 1 يعني اوردر دو ا ماجيسكول شنو باش تعطينا 65 ولا شعيبي معايا شعيب ما نجمش نتعدى راهو كان ما تفهمها معناتها كان ما العباد الكل تكون فاهمه ونتعدى ونفاق شعيبي اوكي فهمتها دونك اوردر دو سي 1 باش رجعنا 65 اللي هي اوردر دو ا ماجيسكول موان 32 اللي هي في عندنا معناتها دوني موان 32 دونك 65 موان 32 باش يجينا 33 دونك سي اتش ار دو 33 واضح ولا باهي انا ما شو انت انا راني باهي حل نقال اعمل ال 33 انا راني نخدم لهنا معناتها كوم سي الغوريثم انت في دوفوار جات كومبيلاسيون على ما كومبيلاسيون على ما على الورقه ما فماش لا الت حتى شيء دونك انت في كومبيلاسيون على ما سوا يعطيك تابلو اون انكس احنا تو نخدمو كوم سي على ورقه معناتها سوا يعطيك تابلو اون انكس داكور سوا يعطيك هو يعطيك حروف معناتها من لي بروبليم ينجم يوصل لهم وانت باش تستعملهم دونك راهو ماكمش سونسي لا باش تحفظوهم لا باش تعرفوهم راهو سي امبوسيبل اوكي اي ما قصدتش جوست حبيت نقولك اللي معناتها نحبوا نخدموا كونسيبت نتاع انك على ورقه ما عندكش ماشين ما عندك حتى شيء داكور باهي جيسبر كو هذا سي بون باش نحب انا سوري باهي je vous en prie je me باهي فما chaîne de caractères conversation ماجيسكول مينيسكول نعملو الاوردر نتاعو بلس 32 اي ولا تعمل معناتها الابكيس انت سولون الكا اللي باش يجيك انت سولون البروبليم نتاعك دونك اسيي باش ما كان فما انستركسيون كان فما تريتمون معناتها نتوما تعرفوه تنجم تستحقوه في دوطخ بروبليم اما راهو يعطيك بروبليم حاول ما تزيد عليه حتى شيء راهو اي حاجه تزيدها تولي ضدك انت داكور دونك في هذيكم معناتها نصيحه كي يجيك في دوفوار ويعطيك بروبليم
تقولك اعمل لي تالي تال شوز اسي باش ما تزيد حتى شيء معناتها حتى كانت حاجة تعرفها لازمها تكون موجودة هو ما طلبهاش ما تزيدهاش راهي ترجع ضدك داكوغ باهي ياسر نكملو عندنا سيتك الشين دو كاركتير الشين دو كاركتير فيه هو regroupement تاع دي كاركتير ان كاركتير داكوغ باهي الشين دو كاركتير اللي نومبر دو كاركتير اللي فيها من 0 ل 255 يعني سوا شين فارغة سوا شين فيها 255 كاركتير باهي قالك سياج دو اي كيما تابلو تعملو تي دو اي تي دو ان تي دو ان السياج دو الشين اون فيت سي راهي سي ان معناتها فورم دو تابلو يعني انت تنجم تاكسيدي للانيام كاركتير افيك سياج دو وتحط النيميرو تاع الكاركتير اللي تحب تاكسيديه داكوغ باهي افيك الاي اللي هي باش تاكسيدي لها تكون من 1 حتكش لللونغ نتاع سياج باهي اكزومبل عندنا سيكسيون هذايا سيونس انفورماتيك كتبتها سيونس انفورماتيك خاطر انا باك انفو مي راه نجم نبدلو معناتها اكزومبل فوالا باهي انا ما سامحوني ما عرفتش روحي انا أميمة عامري باك انفو 2015 نقرا توا في كملت بلوتو في الانستيتو سوبريور دانفورماتيك ايزي داكوغ هكا باهي نسيت ما عرفتش راح نعملو déclaration عندنا chaîne du caractère l'espace est un caractère d'accord merci تشرفت بكم زاده باهي science merci لانيس عايشكم باهي science informatique باهي هذه قلنا كيما تابلو ديجا انا عملنا له ريبريزونطاسيون كوم تابلو دونك احنا باش نكسيديو للار مثلا شنو نقولوا نكتبوا CH de 14 d'accord donc c'est simple jusqu'à maintenant مش خافي كمان مازال simple déclaration عندنا TDO باش تحط فيه شنو طب بولين دونك مش بولين هذايا نقولوا chaîne de caractères d'accord باهي déclaration تحط الاسم تاع العدد مثلا من 10 non chaîne de caractères au niveau de Pascal تكتب var non string وإلا var non string de 20 اش معناتها string de 20 معناتها الشين ماكس نتاعها 20 كاركتير يعني الشين ما تنجم تكون كان فيها 20 كاركتير شنو هي لافونتاج كي تعمل انت string de 20 احنا كيما حكينا الفوق في لي زونتيي يعني اللي حضروا من الاول الجماعه اللي ما حضروش معنا من الاول قلنا لونتيي الانترفال نتاع التيب انتيجر هو من الموا 32000 jusqu'à 32000 d'accord alors فما d'autres types اللي هما كيفاري من 0 مثلا ل 255 alors que انت علاش تعمل ديكلاراسيون اونتيي معناتها تريزيرفي شو الانترفال كام تريزيرفي من الموا 32000 jusqu'à 32000 alors que انت عارف par exemple البروبليم تاعك الريزولتا مش باش تفوت l'entier 100 فهمت donc c'est un gaspillage de mémoire c'est le même لهنا ريت كي تعمل nom de point string راك انت باش تريزيرفي les 255 caractères donc string 20 راهو باش تليميتي الشين لل 20 كاركتير هكاها داكور دونك لهنا قلنا باش نعملو ابليكاسيون دو ديكلاراسيون باهي قالك شين دو كار اللي عندنا ان نون دو 50 كاركتير او ماكسيموم دونك باش نعملو لا ديكلاراسيون بالباسكال دونك var ان نون دو 50 كاركتير او ماكسيموم كيفاش نجمو نديكلاريوه هما راهو دي انستركسيون حاجات سامبل اما من بعد كانوا نستحقهم بالكدا دونك بعد باغ اكزومبل كيما حكينا توا نون دو 1 بعديك راه باش نستحقوا تشوفوا في برشا بوكو دو بروبليم تشوفوا كيفاش نستحقوا دونك ان نون دو 50 كاركتير ماكسيموم كيفاش نجمو ديكلاريو دونك 20 نون متفاهمين عليها التيب c'est un string حطوا entre madame crochet 50 donc c'est un nom de 50 caractères au maximum une adresse adresse انت ما تعرفش عليها قداش تنجم راه تحط string هكا راه صحيح مش غلط داكور واحنا دو بريفيرونس تخليها string هكا خاطر ما تعرفش عليها من بعد نجم انت تحط 10 بعديك الادريس تفوت ل10 بلي اسباس كل شيء
تلقى روحك في ايغور، تلقى روحك ما في ايغور ما فهمتش مناش وتنسى اللي انت الفوق حطيت string دو. دونك مادام هو ما طلبش عليك خويا خلاها string. اوكي قال لك كود بوستال كود دو string de 5 واضحة؟ اي هكاك. نو بي قلنا احنا نو دو فاريابل ما تنجمش لهنا تعمل اسباس راهو سي انتردي كيكا خاطر نو بيي تولي كل فاريابل وحده. دونك باش تحب انت تعمل لي دو نو مع بعضهم تعمل بيناتهم الاندرسكور. دونك ردوا بالكم في الاسامي لي فاريابل. دونك تدخلوا string de 30. باهي حاجه اخرى وانتم تخدموا في البروغرام باسكال نتاعكم حاولوا تعطيو دي نون سينيفيكاتيف للي فاريابل نتاعكم. باش معناتها باغ اكزومبل نون ما تسميوش اكس ولا ادريس ما تسميوش يغريك بعد تدخل بعض خاطر احنا جينيرالمون اكس واليغريك والان والان بي نرمزو لهم دي زونتيي. دونك انت عندك نون سميه نون باش بعديك انت تعرف روحك نون هذيك نون راهي سميت نون على اسم فلان. ادريس راهي نقصد بها الادريس. داكور دونك حاولوا تسميو دي نون كيك باش ما تدخلوش بعضكم من بعض. باهي دونك نصار مفهوم هذايا. نتعداو باهي كيما لي كاركتير ولي زونتي فما دي فونكسيون بريديفيني يصيروا على تيب شان دو كاركتير. داكور لي فونكسيون هذوما راهم موجودين تعيط لهم وفيهم دي فونكسيون. باهي لهنا هكا remarque ريتو ليش هذاما الكل ce sont des fonctions et des procédures prédéfinies par le langage. D'accord donc نتوما il suffit تعيطوا لهم قاعدة حاجة كيفاش تعرف مثلا هذه لونغ هذه اسكو سي معناتها بروسيدور ولا فونكسيون. تصير لكم لا معناتها تعرض لكم ان سارتان مومون تقولوا معناتها يجيكم ايرور ولا شنو ما تعرفش اللي هي هذه اسكو فونكسيون ولا بروسيدور. ساشون كو نعرفوا لي فونكسيون ترجع لنا عندها ان تيب دو روتور معناتها ترجع لك فاريابل. دونك لازم تافكتي لها في فاريابل باش تخدم لك. داكور مالك نجمو نعملو اي نجمو ولا نجمو زادا نديكلاريوه شار ديريكت معناتها. يعني انت لهنا صحاح لي دو كا صحاح سيكس سترينغ دو 1 ولا تشار سي صحاح زوز في الاخر فيهم كاركتير واحد. داكور باهي قلنا احنا لهنا ما تعرفش علاش نجم تكون فونكسيون ولا بروسيدور. باهي ها باش نعرف احنا توتو لون باش نقراوها بالفونكسيون نقول لكم كيفاش تعرفوها اسكو بروسيدور ولا فونكسيون. يعني اسكو تافكتيها الفاريابل ولا ما تافكتيلهاش. باهي دونك نبداو باللونغ سي هاش. لونغ سي هاش تعطيك اللونغور. داكور دونك اللونغور هذايا حابكم تركزوا معايا من لهنا باش تفهموا نتوما اسكو الفونكسيون ترجع لنا اسكو هذه اسكو سي اون فونكسيون ولا بروسيدور. باهي لونغ دو سي هاش اشني ترجع لنا ان اونتي خاطر ترجع لك ما تنجمش تكون شين طولها 5.5 ما تجيش. دونك الشين مثلا طولها 5 دونك لونغ دو سي هاش ترجع لك 5. الخمسة هذيك وين باش تتحط؟ اي لونغ 5 اي وين باش نحطوها؟ فهمتوا المشكله لهنا؟ دونك لهنا انت وحدك باش تفهم اللي لونغ دو سي هاش اللي هو العدد هذاك باش تحطه في فاريابل. دونك انت باش تعمل اكس دو بوين ايغال لونغ سي هاش معناتها في الاكس باش نحطوا اللونغور نتاع الشين. داكور دونك هذه سي اون فونكسيون معايا ولا؟ فهمتوا كيفاش تصير الحكايه؟ معناتها ما تحفظوش معايا ولا؟ جاوبوني باهي هنكمل. باهي en Pascal c'est length de CH. D'accord باهي هو des exemples length technologie vaut 12. باهي حاجة أخرى راهو عندنا مشكلة اللي في الزوم هذايا راهو اللي سامحوني لي سيسيون يقعدوا 40 مينوت دونك مازال لنا درج وتوفى السيسيون هذايا. داكور نحاولوا نوصلوا وين نجموا تو في الدرج. كان سي فو فولي معناتها مازال عندكم الطاقه والقوه باش نزيدوا نكملوا 40 مينوت اخرى دونك مرحبا نعاودوا نحلوا اليان كيما بكري. داكور دونك ماذا بيك تقولوا لي قبل ما يوفى الدرج باش نعرفوا اسكو نعاودوا نحلوا الغينيون ولا نكملوا نوصلوا حتى لي
للي سي وسينون باش بعديك نبداو لي بروبليم معناتها المره الجاي ان شاء الله نبداو نعملوا ريزوليوشن دي بروبليم. دونك حاولوا تقولوا لي معناتها قبل ما يفدرج. حنكمل انا لو طون يفدرج. داكوغ نستنى فو ريبونس. باهي عندنا بوزيسيون هذه قالك تعطيها دو شين سي هاش الاولى والسي هاش الثانيه. سي هاش 1 انت لهنا بوزيسيون شنو باش تعمل؟ باش تعطيك بوزيسيون تاع السي هاش 1 في السي هاش 2. داكوغ دونك بوزيسيون تاع السي هاش 1 في السي هاش 2 شنو باش ترجع لنا يا جماعه؟ هنغطي شويه ليكزامبل فوالا ماشي اسكو تغطى ولا مي بون. بوزيسيون سي هاش 1 في سي هاش 2 شنو هي الفالور اللي ترجعها لنا؟ واحد بوزيسيون تاعو في الصف باش يشد اونتي معناتها باش يعطيك البلاصه باش انت بلاصتك مثلا 5 وانت بلاصتك 7 دونك اونتي باش ترجع لنا. باهي اللونتي هذا وين محطوط؟ كي باش نرجعونا وين باش نحطوه؟ دونك لازمنا فاريابل باش نحطوها فيه. دونك ظاهر هذه سي اون فونكسيون. دونك انت باش تحاجتك بالبوز نتاع شين في شين اخرى سوا تعمل فاريابل دو تيب منعرفش بوز باغ اكزومبل. لا مش بوز ما تسميوش بوز خاطر سي ان مو كلي. دو تيب باغ اكزومبل تعمل بي دو تيب اونتي وتقول له بي دو بوان ايكال بوز دو سي هاش 1 في سي هاش 2 باش يرجع لك دي فالور. كان رجع لك زيرو راهو الشين الاولانيه اللي حطيتها ماهيش موجوده في الشين الثانيه. كان رجع لك عدد سيكو راهو معناتها البوزيسيون فين الشين هذيك موجود. فهمتوني ولا؟ باهي مازالونا 3 دقائق يا جماعه. اسكو تحبوا نكملوا اليوم ولا نكملوا السيونس الجاي؟ دونك ماذا بيا تجاوبوني قبل ما نكمل. معناتها قبل اسكو باش نعرفوا نرجعوا نكملوا. مازالنا سيونس اخرى خاطر معناتها مازالنا عندنا الحق في سيونس اخرى خاطر نحنا من 9 ل 10. نكملوا. شكون اخر باش يكمل؟ كملوا. شوفوا لا ماجوريتي اسكو باش يكملوا اليوم ولا السيونس الجاي. باهي نستنى اللي نوفيو طريقتي مازالوا طريقتي. عندنا من بعدها دونك تفهمنا في اللونغ والبوزيسيون. ميرسي. ملاك راهو ماهيش مزية راهو خاطر انا به هما تو قعدوا دقيقتين حطيكش وقتاش. مازالوا عندنا 40 مينوت اخرى. احنا راهو السيونس من 9 ل 10 دونك مازالوا عندنا 40 مينوت اخرى. مازالوا دقيقتين خلينا نحكيو فيها شوي. باهي اسكو ساعه سي بون كم سي بون تفهمنا نزيدو سيونس اخرى حطيكش لل10 معناتها 40 مينوت اخرى. باهي خلينا نحكيو قعدوا دقيقتين ما نحبش نزربكم فيها باش ما تفهموش. دونك خلينا نحكيو فيها. انا عندي وقت قريت عندي برشا صحابي باك سيونس ومات وتكنيك. عندي برشا تقصد اي 23 اور تقصد اي وي مازلت عندنا احنا تو مازال عندنا الحق في 40 مينوت اخرى ولا اقل. معناتها انتوما حدكش وقتاش ساعد تو قعدت دقيقه ونص جوست نحكي لكم فيها حكايه. لان وقتها وقت اللي قريت كانوا عندي صحابي سيونس باك سيونس سيونتيفيك سيونس مات وتكنيك. نشوفهم معناتها كيفاش في البروغراماسيون. المشكل انه انا حسب مليت في الليسي انه فما حاجات تحسهم يقولوها تعدى بعديك يلقى روحه التلميذ ضايع ما فهمش هذه وين جات وهذيك كيفاش يستعملها وهذيك كيفاش يحطها وهذيك كيفاش ترجع. حاسيلو تحسها الحكايه تحسها فلو عنده. الوغ كو معروفين الجماعه السيونتيفيك هما اكثر عباد تخاخوا محلوله معناتها اي حاجه في ساعه يفهموها. مي وين العبد اللي باش يفسر لك الحكايه بشوي بشوي يوصلها له معناتها بشوي. دونك افيك بليزير. داكا باين مانيش مسيو معز انا. انا حليت بقات نحضر دوفا فيزيك دومان نتفرج على السيونس كان هبط على اليوتيوب. باهي يا جماعه انا فاطمه ما تنساش انا راهي مش معز. انا حليت في كونت معز. عرفت انا الليله شنو مشاكل وليت الليله مود معز مي مش مشكل. شوف نعرفش عندكم الحق بون هي روتار شويه غدو تصبحوا تقراو. نعرفش نشوفوا كان يساعدكم تحبوا نبدلوها دات اخرى ونزيد نشوف مع معز اللي هو لاهي باللي ريونيون نوليو نبدلو لها ونشوفوا حل. بالنسبه لفاطمه ان شاء الله تهبط ملاك. هاي مرحبا ملاك.
انت باك انفو، هي انا حتى انا باك انفو الميتريز وبروغرام السيونس راهو قريب، جوست باك انفو زايدين شويه الفيشي انغيجسترومون ريكورسيفيتي وحاجات. دونك بالنسبه لفاطمه جوست باش نكمل الغومارك هذيا ونمشي. بالنسبه لفاطمه تلقى ان شاء الله لي سيونس على البلاتفورم على اليوتيوب. وكان عندكم بربي معناتها كان فما حكايه معناتها وقت ما يساعدكمش ولا تحبوا السيونس في وقت معين ولا حكايه، تبعثوا ميساج على الباج ولا تبعثوا لي انا تنعطيكم الميل نتاعي كان تحبوا لكم الميل عندكم اي حاجه ولا. لا سامحني بعثتوا به، جوست نعطيكم الميل. به الميل هذا يا جماعة تسحقوا أي حاجة عندكم مشكلة حاجة ما فهمتوهاش تحبوا أي حاجة حسيب feel free حسيب ابعثوا لي ميل داكوغ نجاوبكم لو بلوتو بوسيبل. كيف ما عندكم مشكل نتاع السيونس ما تساعدكمش نحاول نبدلو الدات داكوغ. جوست قبل ما نسكروا السيونس اللي فاتت قلت لي انا كانوا عندي صحابي وكنت نشوف فيهم كيفاش معناتها لي بروف ما نعرفش مشكلة وشوف كنت نشوف في استغلال فاحش كما نقولوا حتى في لي بروف البرا، خاطر معروفين جماعة سيونتيفيك ريت توا في لي زونيفرسيتي. اي عندنا فاطمة عندنا سيونس الجمعة الجاية كيما هكا فوالا ان شاء الله ان شاء الله معناتها كيما التسعة كيما هكا بالضبط نكملوا فيه من وين وقفنا داكوغ. ان شاء الله يهبطوا لي سيونس قبل السيونس الجاية معناتها السيونس تاع اليوم يهبطوا قبل السيونس الجاية ان شاء الله داكوغ. وهاك الميل نتاعي عندكم باهي نحاول نكمل توا بخاطر معاش بكري عليكم. باهي قلنا توا وصلنا عملنا لا في البوزيسيون الكونفرسيشن محلولة وراني نستنى في الانتراكسيون تاعكم. باهي فهمناهم اللونغ والبوزيسيون ولا لونغ بوزيسيون فهمناه عشان جاوبت ان شاء الله نكون فهمناهم. جاوبوني معناتها انا باش نكمل وانتم جاوبوني وفي ا ميزور اما. باهي باهي نتعداو عندك السوشان في الالغوريتميك. في الالغوريتميك باش تعمل كوبي من شان تحب تاخذ منها 3 حروف في بوزيسيون معينه. دونك عندنا هذه السوشين مش نقول لكم على بروسيدور ولا فونكسيون انتم باش تقولوا لي. عندنا السوشين هذيا اللي تعطيها 3 بارامتر تعطيها السي هاش والبي والان. باهي باش نشوفوهم شنو هما. في الباسكال السوشين تولي كوبي اوكي. قول شنو الغابور بيناتهم ما نعرفش. ان شاء الله فاطمه مرحبا بك في كل وقت ان شاء الله الجمعه الجايه في الوقت مع 9 داكوغ. باهي نكمل. سوشين هذايا قلنا في الالغوريتميك سوشين وفي الباسكال كوبي ما نعرفش شنو الرابور شنو علاش هذه سوشين وهذه كوبي ما نعرفش داكوغ. دونك ما نعرفش. باهي مرحبا بك فاطمه. سوشين عندها 3 بارامتر مانيش نقول لكم على بروسيدور ولا فونكسيون خاطر نتوما واش تقولوا لي شنو عندها 3 بارامتر تعطيها الشين. نتوما باللوجيك تعرف كي تشد الورقه تاع دوفوار تستحق باش تخدم بالسوشين شدك السوشين هكاك ما عندك سوشين في مخك اللي تعمل كوبي عندك لوجيك من بعد السوشين شين تستحق باش تعطيها الشين باش تكوبي منها لوجيك. باهي تعطيها الشين اونتر غيومي ما ننساوش وتعطيها البي هي شنيا بوزيسيون منين تحب تبدا تكوبي اوكي. بعديك تعطيها الان هي شنيا هي لو نومبر دو كاركتير اللي تحب تكوبيه واضح. دونك اون توتال تعطيها السوشين تعطيها الشين اللي تحب تكوبي منها البوزيسيون منين تحب تبدا تكوبي والان النومبر معناتها دو كاركتير باش تكوبي. باهي كوبي نفسها في الباسكال. باهي تو باش تقولوا لي نتوما باش تقولوا لي انا باش نتكلم اسكو سوشين هذايا والكوبي اسكو سي اون فونكسيون ولا بروسيدور حسب ما عملنا في اللونغ والبوز. فونكسيون برافو هكا جاونا باهي سي اون فونكسيون صحيح. علاش خاطر السوشين هذايا تاخذ شين وبي وان اي والشين اللي كوبيناها وين تتحط دونك لازمنا فاريابل باش نحطو فيها السوشين هذيك دونك باش تكون شين داكوغ. باهي سوشين مريقلة. كونكات هذي تعمل كونكاتيناسيون معناتها تلصق لي شين لبعضهم. سي هاش ان تعمل بلوس سي هاش دو سوا تعمل كونكات سي هاش ان سي هاش دو سوا تستعمل هذيا كونكات سوا تنجم تعمل بالبلوس حتى بلوس تمشي مثلا كي تعمل سي هاش ايكال سي هاش ان بلوس سي هاش دو عندها نفس الحكاية دونك راهي سي فونكسيونيل. باهي الكونكات هذايا
باش تجاوبوني نتوما مرة أخرى. الكونكات هذا فونكسيون البروسيدور. هاي حلمي طلع اللي قبلها دونك هاي الآخرين وين طلعوا هذي طب. هاي فونكسيون البروسيدور الكونكات. بلوجيك شد الكونكات انت شفاها الكونكات كوم بارامتر فيها لي شين اللي باش تلصقهم لبعضهم. فونكسيون صحيح دونك بالك عاد ذاك. دونك كونكات رجعنا سي فونكسيون خاطر كلهم بعديك كي تلصق انت لي شين هذاك مش تحطهم دونك تحطهم في شين اخرى. داكور دونك باش تكون كان معناتها عندك فاريابل كيف شين كاركتير باش تحط فيها الشين الكونكاتيني. باهي نتعداو من بعدها افاس. افاس مش سي هاش بي اي ان. هذا من البارامتر شنو في الباسكال سي ديليت. دونك افاس تعطيه 3 بارامتر تعطيه الشين اللي تحب تفسخ منها البوزيسيون منين باش تبدا تفسخ والان اللي هو قداش من كاركتير باش تفسخ. دونك هذه فونكسيون البروسيدور. هاي مالك متجاوبش ما كان فوق حاشي بجماعة السيونتيفيك. هاي يا جماعة هاي حلمي بروسيدور. حلمي فهمني سي بون على فكرة ما مالك سامحني. مالك طفل معناتها سامحني. شعيبي شعيبي ماهيش فونكسيون هاوش نفسرلك علاش مش فونكسيون. باهي ريت الديليت هذا إفاس هي سبيسيال. إفاس هذا شي تعطيه انت تعطيه الشمس تفسخ منها ولا تعطيه البوزيسيون قداش باش تفسخ اي فوالا سي بون انت فسخت منها الشين. دونك انت الديليت هذايا سي اون بروسيدور باش ترجع لك معناتها تعيط لها كاو تمشي على روحك تحطها في حتى فاريابل خاطر ديجا الفاريابل اللي باش تبدل فيها هي موجوده في لي بارامتر موجوده في لونتيت. فهمتني شعيبي؟ صحيح. باهي باهي شعيبي اوكي مليك فهمنا. Efface c'est bon. L'insertion, insert algorithmique Pascal insert donc juste langage pas de insert تعطيه الشين الأولى d'accord تعطيه deux chaînes opposition علاش دونك باش تعطيه الشين الأولى اللي هي الشين اللي باش تدخلها في الشين الثاني باش تعمل انسيرسيون تاع سي هاش 1 في وسط السي هاش 2 à partir de la position P d'accord donc هاك كيفاش تقرا لونتي. باهي هذه هي فونكسيون البروسيدور باش نكملو مكا ولكن لين نجاوبو الكل بالصحيح. insertion c'est une fonction ولا procédure. هاي شعيبي هاي شناهي توا هذا لا ميس بروسيدور صحيح. باهي صحيح تري بيان. دونك شعيبي فهمت علاش بروسيدور ما نتعداش راه كامل العباد الكل تفهم. شعيبي فهمت علاش بروسيدور فهمت سور متأكد متأكد. مفهمش نجاوبني متأكد هاي باهي ولا متأكدة ما نعرفش راني سامحوني راني مانيش عارفة أنا نقرا في اللقب سامحوني كان غلطت في الاسم ولا حكاية. باهي لانسيرسيون قلنا بروسيدور على خاطر ديجا الفاريابل تاع الريزولتا ديجا موجود في لونتيت خاطر باش تدخل سي اش 1 في سي اش 2 دونك سي بون سي اش 2 هي الريزولتا باش تخرج لنا داكور. دونك قعدنا توا عندنا الكونفش في الالغوريثميك اللي تعمل لنا الكونفش تبدل لنا ان نومبر ان اون شين دو اون شين. دونك شنو هي الفاز هنا فاز انك قلنا احنا النومبر ان سي ان اونتي ولا ان اونتي انت مش وقتك n c'est un entier donc n لازم تكون فيها 5 ولا باهي 5 تتكتب قلنا سون غيومي وسون كوت بالنسبة للانتيي. باهي كي نعملو احنا توا كونفش نتاع الان في وسط السي هاش سامحوني تاع الان في وسط السي هاش هاك دونك السي هاش شني ولا فيه دونك هذايا الجو معناتها كونفش انا كتبت دونك الجو نخدمو الجو دونك دو guillemets donc سي شنو ولا فيه 5 entre guillemets اوكي. دونك راهو تكتبوا 5 عادية ولا سون guillemets راهي سي فو داكور راهو سي فو خاطر 5 عدد سون guillemets سي ان اونتيي. باهي استير
تعطيه العدد والشين. لهنا واضحة. توا نعملو العكس، سي فالور اللي هي بالباسكال. فالور هذيا شنيا؟ فالور يا سيدي تعطيه الشين وتعطيها العدد اللي تحب تحط فيه لونتيي معناتها الكونفرسيون وتعطيه الاو. باهي شنيا هذا الكل؟ فالور قالك تاع سي هاش في الان و او. باهي باش نعملو اكزومبل هنا. باهي سي هاش شنيا فيها هنا؟ ناخدو الكالولاني سي هاش فيها 25 داكوغ 25 هاكا. دونك سي هاش دونك سامحوني الان شني باش يكون فيه؟ باش تجاوبوني الان والاو. راهي الان شني يكون فيه والاو شني يكون فيه؟ ابعثولي توا زوز الان والاو، الفالور تاع الان والاو. ابعثولي الفالور تاع الان والاو يا جماعة. الان 25 حلمي قلنا الان 25 والاو زيرو صحيح. علاش؟ الان 25 خاطر سي بون بدلنا ان اون شين اللونتي اللي هما 25. الاو هي شنيا؟ الاو سي ليغور. باغ اكزومبل ها باش نفسرو علاش الاو. باغ اكزومبل سي عندنا شين فيها هكا ا 25 بي، الان اش فيها والاو اش فيها؟ شعايب شنيا ما فهمتوش في الان ايكال 25؟ سي بون جاوبت على قبل. هاي صحيح ان ايكال 25. باهي تو ليكزومبل الثاني باش نفسر بها حكاية الاو. سي هاش قلنا فيها ا 25 بي، الان شنيا الفالور تاعها والاو شنيا الفالور تاعها؟ توب كرونو جاوبوني. الان شنيا الفالور تاعها والاو شنيا الفالور تاعها؟ الان زيرو حلمي قلنا ام زيرو والاو 4. الان على الزيرو وال 25 وين مشات؟ لا ال 25 راهو ياخو هما لي زونتيي. باش نفسرلك حل. جيت لهنا راهو ياخو لي زونتيي. ياخذ صحي 25 ياخذهم لي زونتيي. مي قعدت توا يعني هو ريت شين قد ليت لي زونتيي اللي في الكل ياخذهم ما فيها حتى مشكلة. المشكلة في الاو. الاو طلع لك فين فما ايرور بلوتو قدش فما من ايرور. لاميس اي صحيح الان 25 الاو هو قدش فما من ايرور. دونك قدش فما من ايرور لهنا. شنو الحاجات فوالا. دونك وفي صحيتو. اي فوالا ديجا نستعملوه هذيا. باش نعطيكم اكزومبل. باغ اكزومبل احنا نحبوا نستعملوها باغ اكزومبل في لي رومبليساج نتاع صحيت. فوالا نستعملوها باغ اكزومبل في لي رومبليساج تاع تابلو. هذا من الزوايز هذا من اس تي ار والفال. رومبليساج كيقولك عطيني اعمل لي رومبليساج تاع تابلو في كو دي شين دو كاركتير ولا كو دي زونتيي. داكور دونك تدخل فيها شويه الحكايه هذيك. فهمتوا ولا ما فهمتونيش؟ قبل ما نتعد فهمتوا تابلو هذا الكل حبكم تفهموه مش تحفظوه. داك علاش نحن قريناه وحده وحده. لا مين تفهم باهي الاخرين صافا باش نتعد. هذايا راهو ما يتحفظش راهو يتفهم. هذاك علاش قريناه باش نفهموه ما نحفظوهوش. نجم تخونك الذاكرة من الفهم ما يخونكش. باهي واضح والمي واضحة يا باهي. سوبر. باهي واضح واضح. باهي اشنيا عايب المهم دي زونتي. فانا واحدة تحكي بالضبط. اي الفال يعمل كونفرسيون تاع شين لونتي. اما الشين هذيك تبدا ياخذ لك لي زونتي اللي في الشين. فوالا ياخذ لك لي زونتي اللي في الشين بالطبيعة. ما نجمش يبدل الكاركتير الأونتي. داكوغ باهي هذا ما يسيدك سي ان انصومبل. هيا وشين توا باش نعملو كومبيلاسيون على ما باش تزيدو تفهموهم بالضبط. باهي باش نعملو توا كومبيلاسيون هاي نتبعو واحدة واحدة. باش تمشي تخدمو معايا راه منخدمش وحدي. دونك هنمشي نخدمو انستركسيون باغ انستركسيون وتجاوبوني. باهي نبداو باللي هذايا. داكوغ
باهي قالك سي اش ان معايا ولا هاي باش نبدا سي اش ان فيها بروغراماسيون واضح سي اش دو فيها دو و سي اش تخوا فيها لونغاج باهي معايا هاي باش نبدا انتوما باش تجاوبون باهي ال ان شفاه حلمي شو هذيا للتوا هادي سي ان الغوريتم احنا باش نعملو كومبيلاسيون على ما باهي جوست نجاوب حلمي ونكملو حلمي هذايا راهو هذايا عندنا الغوريتم حاضر راهو يجيكم دي زيكزارسيس فيه يقولك مثلا يعطيك الغوريتم هكا ويقولك اعطيني لي فالور نتاع لي فاريابل معناتها لي فاريابل هذاما شنيا لي فالور كال روتورن دونك انت باش تعمل اكزيكيوشن سي لا هو باسكال ولا الغو انت عندك الغو حاضر وانت باش تخرج منه الفالور معناتها الغو هذايا شنيا يعمل فهمتني فهمتني حلمي باهي شغل نكون فسرت لك حلمي خلينا نكملو توا قبل خاطر معادش بك عليك نحاول نخدم لو ماكسيموم ديكزارسيس خاطر وقايل باهي الان فيها 13 نتوما حسبتوها باهي بالثقة راه اي ديكلاراسيون هاكا قالك اكزيكوتي في الاخر نعمل ديكلاراسيون انا غلطت سامحوني نورمالمون لي كيستيون مطلوبين تعمل اكزيكوشن باش بعديك تعرف تعرف لي فاريابل هذاك شنو لي تيب نتاعهم دونك توا باش نعملو اكزيكوشن في الاخر باش نفهمو لي فاريابل شفاه دونك حسبوها يا جماعة بالثقة راني باش نمشي محسبتش انا دونك ال2 قداش فيها زوز هذي واضحة هذي انا نقولها ال3 فيها 7 فيها 1 2 3 4 5 6 7 8 معايا يا جماعة ايه بونفيغور هذي نسيت نخدم برشا باهي بيان باهي توا عندك ال يا سيدي كش فيه قالك فيها L1 plus L2 plus L3 23 صحيح حسبنا الأرقام باهي توا عندنا R1 R1 شفاه قالك فيها كونكات تاع CH1 CH2 CH3 دونك R1 شفاه R1 شنو تنجم تكون التيب نتاعها دو كال تيب R1 فيها كونكات نتاع لي 3 شين دو كال تيب شنو ترجعلنا هاي توب كرونو شين صحيح شنو ترجعلنا شي فالور نتاع R1 programme voilà programmation لاصقة بعضها دو لونغاج فوالا لاصقة بعضها جيت لهنا كونك سوا تعمل كونكات سي اش 1 سي اش 2 سي اش 3 ولا تنجم تعمل زادا سي اش 1 بلس سي اش 2 بلس سي اش 3 مي بلوسك احنا عندنا دي لي فونكسيون هذاما دونك نستعملوه مي جوست ليكم نتوما تعرفوا لي هي سي بوسيبل باهي الر 1 ايش فيه الر 1 قالك فيها لونغ دو ار 1 ما تحسبوش هذي داكوغ خاطر احنا ديجا عندنا اللونغور نتاعهم الكل دونك سي 23 صحيتو فهمتو كومبيلاسيون على ما كيفاش تصير دونك تشد كل انستركسيون شوف شني ترجعلك R2 R2 قالك فيها CH1 plus CH2 plus CH3 هاي جات واحدة اللي هي شني تعطينا نفس الحكاية programmation de deux langages LR2 فيها شفيها LR2 23 فوالا دونك عندنا CH1 CH2 CH3 R1 et R2 de type chaîne de caractères وعندنا L1 L2 L3 L LR1 et LR2 de type entier d'accord donc هذه هي الكومبيلاسيون على main والديكلاراسيون اوكي دونك نتعداو ليكزامبل هذا كيل سورون قالك كومبيلاسيون اخرى راح باش نخدمو برشا من لو كومبيلاسيون ومن بعديك راهو ندورو باسكال جملة هذاك الكل ماش نرجعولو هذاك علاش نحب نخدمو كومبيلاسيون بي في دي اون فوا بور توت داكوغ خاطر اون فوا رانا نبداو باسكال راهو هذا كومبيلاسيون على ما تقعد هذيا تولي سي بون
تعرضنا مرة نخدمو باهي نبداو. quelles sont les valeurs des variables x1 et y1 après l'exécution de la séquence d'instructions suivante. باهي هاي نبداو مع بعض شوية. T1 شفاه فيها وسيدي باش منجمش نكتب بالاكسون خاطر الكلافي نتاعي كوجتي دونك دور. باهي x1 هاي واش جابو قالك x1 جاوبتوني ديجا قبل نزيد نقرا فيه. قالك بوزيسيون تاع تي دو في تي ان. بوزيسيون حلمي لي اكس ان مش ان لميس غنشوفو 1 2 3 4 5 6 لميس صحيح. علاش حلمي مش ان؟ على خاطر بوزيسيون هذيا فونكسيون هذيا ترجعلك منين الشان اللي عطيتهالو منين تبدا تظهر. دونك احنا تي دو اللي هي دور منين تبدا تظهر نحسبو 1 2 3 4 5 6. Donc, l'apparition de ta chaîne dure تبدأ à partir de la position 6 هذه 6. D'accord. حلمي c'est bon فهمتني. Oui باهي y1 ايش فيها y1 قالك position de roche في T1 y1 donc je fais 0 صحيح تميز صحيتو باهي هذه 1 2 باهي عندنا T1 فيها لونغاج. خومي المرة الجاية نخدمو باسكال. نعطيكم دي بروبليم ان شاء الله نقدمو ساعة في لي بوكل نحاول نخدمو فيسا وبعديك نبداو طول في الباسكال. داكوغ لازمنا لي بوكل لازمنا هذا زاد كله مربوط ببعض. اكس 2 شنو نجم يكون فيه سوشيان. هاي سوشيان ميتي 1 دونك لي بارامتر جي ا لاميس قال جي ا باهي فسروه هذايا سوشيان ميتي 1 معناتها نعملو كوبيي للشين الأولى أبارتيغ دو لا بوزيسيون 4 باش ناخدو دو كاركتير. دونك باش نحسبو 1 2 3 4 بوزيسيون هاذي ناخدو زوز لي هما جي ا. صحيح تلاميذ جي ا. دونك واضحين يا جماعة. y2 donc y2 je fais قالك سوشي من T2 à partir de la position 3 وناخدو 5 caractères donc 1 2 3 من الحاج وناخدو 5 donc ناخدو حامد. صحيتو سي بيان تبارك الله عليك راكم سي بون معناتها نورمالمون حسب مريتا سي بون فهمتو. نكملو جوست الاخرانية هاكا هاو نرتاحو منها الحكاية. عندنا محمد T2 فيها T2 فيها توربو باسكال و T3 فيها باسكال باهي ياسر. دونك x3 شفاه x3 شفاه قالك بوزيسيون نتاع حامد في T1 دونك شني تراجعنا مع العلم انو بوزيسيون ترجع تعطيك اونتي واحد اما تعطيك منين الديبي نتاع لاباريسيون نتاع الشي اللي عطيتهالو. دونك شعيب خاطر 3 1 3 دونك سي 3 دونك خاطر حامد منين بدات تظهر من ابارتيغ دو لا بوزيسيون 1 2 3 دونك y3 شفاها بوزيسيون تاع T3 في T2 T3 شفاه باسكال و T2 شفاه توربو باسكال مع العلم انو فما اسباس. دونك قداش T3 y3 سامحوني حامد مش حامد لميس فين بالله وي ساي فوالا اتون فوالا صحيتك لميس فايقتلنا بحاجة قالك في الاكس 3 بوزيسيون دو حماد افيك هاش ماجيسكول فقناش بها نحنا هاش ماجيسكول ماشي اباريسيون تاع الهاش سونسيبل على كاس لهنا دونك حامد افيك فوالا دونك سي زيرو لهنا دونك ما تبداش بهاش مينيسكول سي هاش ماجيسكول واحنا ما عندناش في محمد هاش ماجيسكول. فهمتوني يا جماعة؟ فهمتوها يا جماعة؟ رجعنا بكعب التالي
صلحنا حكاية حماد قال لك تبدا هاش ماجيكول هنا، واحنا ما عندناش هاش ماجيكول في محمد. دونك سي زيرو. دونك سي زيرو وي شعيبي. دونك سي زيرو. فوالا. يا زايد معاكم برافو. باهي. اي كوريكت 3 قال لك فيها بوزيسيون تاع تي 3 في تي 2. تي 3 اللي هي باسكال في تي 2. دونك لهنا واضحة كي بي ماجيكول. On a à partir de quelle position 1, 2, 3, 4, 5, 6 اللي هي l'espace و 7. تبدا دونك من 7. جاوب من فوق حلمي. دونك حلمي صحيت. تبدا من 7. نو شعيبي مش 6 سي 7. فما اسباس. شو معايا شو باسكال. دونك 1 2 3 4 5 للأو. 6 سي باسكال. 7 سي بي. داكور. من اوكي سوبر. دونك هذا كملنا منه. رجعنا سوري. باهي لهنا جوست هذي باش نتعداو عليها فيت في على الاخر. داكور. لوبيراسيون دونطري في سي لير ريد في باسكال ولا ريد الين علاش سي بور ترجع للستار الين. دونك نتصور قالولكم عليها. سورتي سي رايت ولا رايت الين. داكور. كيف رايت ولا رايت الين. باهي قاعدة جوست الفاز هذي افيك الفيرغول. هنمشي نفسرها كيفاش معايا ولا تكست. باهي شوفوا لهنا باغ اكزومبل عندنا اج فيها 25. داكور. واحنا نحبوا ونافيش الميساج هكا. الميساج متاعنا يكون votre âge est égal 25. داكور. نحبوا الميساج يخرج اما تكون حال نسمع في صوتي. دونك شعيبي اما تنجم تسكر الميكرو شعيبي. باش نحاول ننزل بخاطر نتصور معاش بكري. نحب نحاول نكملو ماكسيموم رانا ديجا مازال. فوالا يا جماعة مازالو 8 دقايق. نحاولو نكملوهم في ساعة. داكور. باهي عندنا votre âge égale à 25. نحبو on veut afficher الميساج votre âge qui est statique و 25 c'est une variable qui est dynamique. دونك انا نحب ناخدها الفاريابل كونتينيو تاعها مش انا نكتبها هكاكا. ناخدها من البروغرام خاطر انا ما نعرفش الفاريابل هذيك في وسط البروغرام تنجم تتبدل. ما نعرفش على قداش تولي. دونك باش نكتبو écrire votre âge égale هذا الميساج. séparation بين الميساج qui sera affiché وبين الفاريابل تصير par virgule h. واضحة ولا معايا؟ واضحة. باش نتعدى خاطر بس ما عادش بيك مازالو 8 دقايق. 8 دقايق نحب نبروفيتي منها. واضح. باهي l'opération d'affectation في l'algorithmique سي reçoit في باسكال سي دو بوان إيغال. واضح. نتعداو هادي ديجا نخدمو فيهم ما تستحقش نحكيو عليهم هوني. باهي les opérations d'entrée sortie هوني. باهي les opérations d'entrée sortie. دونك نعرفش رايكم نتوما منتصورش نركز معاها برشا. ابار كو الفاريابل مثلا عملتله غصوا 7 وبعد خدمت التريتمون عملتله غصوا مرة أخرى معناتها الفالور اللي قبلها تتبدل ما تحطش نفسها. داكور. صحيت سامحني حلمي ما ريتش الميساج نتاعك تا وريتو. فوالا بالضبط هكا بالضبط تكتب. باهي لهنا عندنا جوست ابليكاسيون صغيرة برك تاع بيرموتاسيون تاع A et B باش تبدل لي فاريابل A et B. دونك نتصور زاد عرضتكم قبل. نحب نبدلو لي فاريابل معناتها نحبو البي تولي فيها 5 والأ تولي فيها 2. دونك باش نحاول نزرب فيها هوني شوية خاطر برسمي منحبش. دونك لهنا كنت نحكيلكم فيها. دونك لافيكتاسيون عادية. ولهنا هاو كيفاش تصير باش نبدلو نحنا لي فاريابل. دونك باش نرجع بالكعب ريت كي نعمل أ غصوا بي الأ تولي فيها 2 والبي تولي فيها 2. دونك ال5 ضاعت علينا. داكور. كي نعمل أ غصوا بي راهو الأ تولي فيها 2 والبي تولي فيها 2. ال5 ضاعت. دونك باش نستعمل اون فاريابل أخرى تسمى temporaire ولا intermédiaire ولا اللي هي كيفاش تصير. جيت الفاريابل سي هذيا نحط فيها الكونتينيو نتاع أ نتهناو عليه. دونك سي ولات فيها 5 نتهناو عليه الكونتينيو نتاع أ على جنب.
دونك الأ نحطو فيها الكونتوني متاع البي، ميهمناش فيها 5 مشيت خاطر ديجا هي موجودة في السي، دونك الأ ولات فيها 2 داكوغ، توا ولات الأ والبي زوز فيهم 2 وعندنا السي فيها 5، البي تاخو السي تولي بي فيها 5، دونك كوم ريزولتا تولي الأ فيها 2 والبي فيها 5. اوكي زدت فيها شوية ما قولولي اوكي اوكي باهي. مالوغوزمون مش نخلط هذا نخدمو توا، مش نخلطهم هذا نخدمو. هما يعو ساهلين اما احنا باش نخدمو اصعب منهم ديجا، احنا باش نحاولو نخدمو شوي بشوي من السهل للصعيب باش تحضروا روحكم للباك. دونك مانيش باش نخدمو كان الساهل، مانيش باش نخدمو كان الصعيب بالطبيعة، اما لازم نخدمو الصعيب زادا باش كي تجيكم بروبليم صعيب تلقاو روحكم حاضرين. حتى ساهل زادا كيف كيف. دونك شوفو شنو من بعد لي تيب انوميري. باهي تو باش نخبرك في حاجة أخرى، مازال دراج منتصورش باش نفسر فيه بالكدا باقي الكونتوني، دونك جو بريفير نقصو لهنا و على بروشين نتصور خير، خاطر منحبش أنا في دراج تبرفيت. داكوغ دونك السيونس متاع اليوم كلها تلقاوها على البلاتفورم إن شاء الله، وكاو حبيتو ترجعو تشوفو حكاية مفهمتوهاش ولا نسيتوها ترجعو تشوفوها، سينو إن شاء الله السيونس الجاية نكملو أبارتيغ دو من هنا لي تيب انوميري نكملو إن شاء الله، وبعدها جوست باش نعملكم لمحة على اللي مازال، بعديك باش نعملو لي تابلو افيك ديمونسيون، باش نعملو لي تابلو ومن بعديكا باش نعملو مازلنا في بون هذي كلها تابلو، جوست نعطيكم لمحة على الكونتوني تاع المرة الجاية. Les structures to be continued, les structures algorithmiques de contrôle, باش نعملو si conditionnel simple formel généralisé، باش نعملو des applications فهمنا. On va dire le généraliser si alors sinon si alors donc باهي جوست نحب نوريكم لمحة على الكونتوني تاع المرة الجاي اللي بيه هو باش نبداو البراتيك. باهي بعديك عندنا كونديسيون جينيراليزي باش نكملو بها، باش نعملو سي alors sinon etc دونك itérative فوالا. دونك ان شاء الله ان شاء الله تكونوا فهمتوا، ان شاء الله ان شاء الله فما حاجات وضحت، والمرة الجاية نكملو وبعد كده نبداو لي بروبليم الصحاح معناتها. داكوغ donc merci de votre attention. Inch'Allah à la prochaine. Donc quoi comme bonne nuit, juste نحبش نقص هكاك directement. bonne nuit juste ان شاء الله تكونوا فهمتوا معناتها، جوست قولولي اسكو سي بون كل شيء. ماذا بينا على دي فيدباكس، نحبوا لي فيدباكس وان شاء الله لا بروشين ان شاء الله. bonne nuit باي باي.